تبارك الله ما شاء الله. هذا في الصيف كيكونوا عامرين هنا، كتكون الجنة. هما الاخوان ديالي المعيز هنا تبارك الله، وداك الشيء راه كيرعاو. الدنيا هنايا كتعرفوا ولا راه الجنة ما شاء الله، الجنة. ما كاين لا سيدي حرازم لا باهيه لا عين سيف بوعادل اللي تبارك الله كتعرفوا. يا سلام، دابا انا غير صايم ما كرهتش دابا نكون في هذا الماء هذا كنشرب مع راسي. والله ما كرهتش. شوفوا لا الاخوان من هي تبارك الله ما شاء الله. يا سلام، جنة جنة فوق الارض الاخوان. تبارك الله ما شاء الله هنايا شوف تبارك الله الجد ديال الماء. شو الماء ما شاء الله، شوف تبارك الله. الله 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 على هاد المناظر. الله شوف تبارك الله المياه، شوف شوف الجنة جنة الإخوان. هانتوما الإخوان ديالنا تبارك الله ما شاء الله على هاد المياه هادي. ما شاء الله الدنيا. بخير، كلشي مزيان، كنتمنى تكونوا ديما بخير وعلى خير. اليوم جيتكم في فيديو جديد، كنا مسوقين هليس ماشي مرنيسه، ودابا ملي ودنا على ودازم دزنا البوعري. ايوا خليكم معنا نوريكم المياه والطبيعة والاشجار، داكشي واعر، الصوت الماء تبارك الله ما شاء الله. كما كنت صايم كعركتها ما، ولكن نسيت هما انا دابا صايم. شو تبارك الله ما شاء الله الدنيا كي دايرة هنا، داكشي ناضي الاخوان ديالي. تبارك الله المياه ما شاء الله كتجري هنايا. كيكونوا كيكريو هاد المخيمات بحال هكا، كيبيعوا فيهم ويشريو، فهمتوني؟ كيكونوا كيبيعوا فيهم ويشريو، اللي بغى هكا كيبقى يخيم هنايا بوليداتو وداك الشيء. واه شو الماء تبارك الله ما شاء الله كي كيجري. المناظر الاخوان ديالي هنايا تبارك الله ما شاء الله بحال الجنة. الله يا سلام. وبعد الاخوان المناظر بحال هكا، شو الماء تبارك الله فين ما شتي تلقى الماء. الحمد لله على هاد النعمة هادي. اليوم كانت الحرارة بزاف بزاف، اليوم كانت الحرارة شاعله. ها انتم الجبوله هنايا. ها هو تبارك الله المناظر والمياه هنايا، راكم عارفين المياه باردة تبارك الله ما شاء الله. اللهم بارك وزد في ذلك. شو الماء ما شاء الله، شوف تبارك الله. ما تاخذش الماء. تبارك الله ما شاء الله الواد هنايا، هنا كاين الواد، الماء تبارك الله من هنايا. المناظر تبارك الله الخلابه ما شاء الله. الله الله على هاد المناظر. الله الله واو، مرة لا وصلوا دابا لابيسين تبارك الله ما شاء الله. الصوت ديال الطيور. الماء ما شاء الله. شتو الليمون تبارك الله هنا موجود، بقى هنا غيطيح. شو الماء تبارك الله ما شاء الله. ارجع الاخوان غير من الحجر. الله الله على راحة، الله هاد الراحة الاخوان، هاد الراحة النفسية بحال هكا ديال الراحة النفسية. تكون غادي انت والوليدات ديالك تجي تخيم هنايا شي سيمانه وعاديه. هنايا كيبقاو يخيموا في هاد القصب هكا، كيكونوا كيديروا له البيشان وداكشي وكيخيموا هنايا، فهمتوني؟ هانتوما كتكون داك الساعة في الصيف كون داكشي مريقلين تبارك الله ما شاء الله. وهنايا شوف تبارك الله المياه، شوف شوف الجنة، الجنة الاخوان عندهم هنا الجنة تبارك الله ما شاء الله. الله شو الماء تبارك الله، ما تبارك الله ما شاء الله. هنايا شو تبارك الله الجد ديال الماء، الجد ديال الماء الاخوان ديالي. شوف شوف ما شاء الله، شوف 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 الجد ديال الماء. لا ضربك هذا الماء هذا عرفتي فيها جيبك. الله يا سلام. هما الاخوان ديالنا تبارك الله ما شاء الله. هانتوما الاخوان ديالنا تبارك الله ما شاء الله على هذه المياه هذه. الحمد لله. هذا راه غير الماء خارج الاخوان غير من الحجر، فهمتوني؟ تبارك الله الماء خارج لا من الحجر هذه. شوفوا الاخوان ديالي الحمد لله ما شاء الله على هاد الاجواء هذه. السلام عليكم. هما الاخوان ديالي هنايا وصلنا ل la piscine. هنا فوق الصيف كيكون la piscine كيعوموا، غنوريكم. الله هنا في الصيف كيعوموا الاخوة، هنا كاين la piscine غنوريكم. هذا la piscine ديال الصغار خاوي، فهمتوا؟ ديال الكبار هو عامل. شتي تبارك الله ما شاء الله. هذا في الصيف كيكونوا عامرين، هنا كتكون الجنة. هما الاخوان ديالي المعيز هنا تبارك الله وداك الشيء راه كيرعاو. الدنيا هنايا كتعرفوا ولا راه الجنة ما شاء الله، الجنة. الماء تبارك الله خارج غير من الحجر. هنا راه غاديين الجبل تبارك الله ما شاء الله. هنايا المعيز كيرعاو الدنيا، الهدنة الهدنة الاخوة، الهدنة ما شاء الله. شو تماك حمار في راس الجبل لا طاح بشا. وهاد المعيزه صاحبي واو، نزوم لكم باش يبان لكم هادشي. من احسن طابيه احسن ظروف احسن مكان ديال سيدي علي وسيدي حرازم وعين أحسن ما. وعين اطلس. احسن ما هو هذا ديال بوعادل. الصيف الاخوان راه كيكون بحال الثلج، راه ما تقدش تشربو ولا ثلاجه بلا والو. هنايا لا مشيت غنضرب رجلي في هاد الرمل هنا غنوحل، اذا هنا غنحبس. من هنا ما كاين لا سيدي حرازم لا باهيه لا عين سيف بوعادل وليا تبارك الله كتعرفوا. يا سلام دابا انا غير صايم ما كرهتش دابا نكون في هاد الماء هذا كنشرب مع راسي والله ما كرهتش. شوفوا لا الاخوان والنيات تبارك الله ما شاء الله. يا سلام جنة جنة فوق الارض الاخوان. ان شاء الله الدنيا. دابا راه غادي بحالي انايا لكم مع الفيديو ديالنا. تحياتي ليكم. الجنة الاخوان فوق الارض ما شاء الله. فرهودو.